السلام عليكم. نكملو من ال projet تاعنا تاع GL. هذه المرة واش راح نديرو؟ نديرو كيفاش نافيشيو الحوايج هذيك اللي كاين في ال SQL. عندنا هنا une table في ال SQL، هنا في livre عندي ISBN وهادوما كامل. كيفاش نافيشوهم هنا لا في l'interface. OK، اولا باش نبداو ما نقدروش نافيشيو directement من SQL لل interface تاع الطابلو هذا. OK، ال tableau هذا، OK، زعما نجيب SQL نسيديك الطابلو هذا ما نقدروش. كاين طريقتين. OK، كاين طريقتين نقدروا نستعملوهم. اول طريقه هي هذه الطريقة، ها قال لك هنا SQL table لازم déclarer un array list. واش معناتها array list؟ ماشي كيما array اللي ديروهم انت، زعما déclarer مثلا string entre parenthèses هذاك livre égal voilà c'est un tableau. OK، ولا string entre parenthèses livre c'est un tableau. OK، لا لا، هذه array list c'est collection. OK، c'est collection كيما les maps، كيما linked list، كيما الحوايج هادوما كامل. Bien sûr كاين اختلافات بيناتهم. Bien sûr array list هذا واش الميزة تاعو par rapport على ال tableau؟ ال tableau مثلا احد المميزات في الطابلو، احد المميزات هذا par rapport على الطابلو يبليك ال array normal، بليك ال array هذاك normal بليك la taille تاعو fixe، ما تقدرش تزيد ولا تنقص ولا حاجة. Array list لا لا، la taille تاعو متغير، تقدر تزيد، تقدر تحذف، سهل. كاين des méthodes تقدر تزيد تحذف دير واش تبغى في ال array list، مرن، اكثر مرونة من array. OK، عنده l'espace infini وتقدر دير بزاف حوايج في عنده. مثلا les tables، مثلا طابلو تقدر دير مثلا اذا ديك string تقدر برك دير des strings، بصح array list تقدر دير string، booléen، int، double في les cases تاعو، يعني يقبل انواع متغيرة من البيانات. OK، على بها ال array list نديرو في array list وما نديروش في array. علاش؟ خاطر البيانات تاعو متنوعة، عندي مثلا عندي string وعندي ثاني int، ما نقدرش ندير un array normal، على بال ندير array list. و array list قلت انه مرن، نقدر نحذف نغير، كاين des méthodes لسا حاشا ما ندير انا نكري مثلا ندير انا une méthode كيما في ال array انا راح نديرها، لا لا، في ال array list كاين des méthodes prédéfinies نقدر نديروها. OK، على بال ندير array list. ومع كي ندير array list تاعي راح نديرها في ال JTable. JTable انا JTable هذا. OK، donc voilà هذا واش عندي في ال array تاعي. OK، واش راح نديرو؟ نروح لل source تاعنا، ما نروحو لل source تاعنا، عندي في afficher livre نروح لل source تاعنا. OK، عندي ال source تاعنا، انا راح قلنا بلي واش راح نديرو؟ راح نديرو اجوتيو واش كاين في ال SQL هذاك، واش كاين في ال SQL هذاك into array list تاعي. OK، تسمى نديرو une méthode هكذا نديرو une méthode. OK، هذه هي، donc هذه هي méthode تاعي. OK، public array list livre. OK، هذه شنو méthode de type array list، كيما نديرو string ولا int ولا حاجة، درنا array list. Array list هذا واش يحتوي داخل array list؟ يحتوي على des livres. نقدر ندير هكذا ماشي مشكل. OK، نقدر ندير هكذا ماشي مشكل. Bon، هنا كاين مشكل خاطر problème في الحوايج اللي درتهم هنا. OK، من المهم دائما، من الافضل دائما هنا تبريسيزي الحاجة اللي حابة ديرها هنا. هنا array list تاع واش؟ مثلا انا قلت livre. OK، قلت livre. اذا حبيت دير انواع متغيرة، OK، مثلا انا حبيت ندير livre مع des personnes مع حوايج هذاك، ندير array برك هكذا بلا ما نديرو. هنا كاين erreur. علاش؟ خاطر كاين هنا حوايج واحد اخرين. OK، درتهم في لما لازم يكون توافق في les types. OK، لازم يكون توافق في les types. OK، مهم انا درت هنا array list type livre. OK، تسمى ندير برك des livres. OK، سميته livre list، livre list. OK، اذا كاين حاجة import لازم ديروها import. OK، اذا كاين حاجة فيها import لازم نديروها import. OK، هنا واش درت؟ هنا استدعيت الحوايج هذيك تاع la base de données تاعي. OK، مثلا واش نحتاج؟ هذا دايم لازم نديروها، لازم دايم نديروها. كل ما دير une méthode تحتاج دير فيها une requête لازم نديرها هنا connexion con égal new connexion. هذا c'est un objet type connexion و statement stmt égal con. Dot get statement، c'est un getter في la classe connexion تاعي، okay. على بها درنا في la classe connexion في base statement get statement باش نرجعو l'attribut هادي statement. علاش نرجعو l'attribut تاع statement؟ خاطر statement اللي راح تدير، اللي راح تمسك هذيك la requête تاع ال SQL، okay. تسمى okay، ناخذ هادوما كامل، voilà، نبقى هنا، okay. Okay، donc voilà، قلت لكم لازم نستدعوا هادوما الجوج، okay، استدعينا هادوما الجوج، ومن بعد هذا واش ديكلاريت array list، okay، ديكلاريت array list سميتها livre list، okay. هادي تاع la méthode، هادي تاع livre list، يعني شنو؟ Variable locale، okay. واش راح نديرو بها؟ دوك نروح نشوفو. ومن بعد نديرو result rs égal statement dot execute query. هنا درت exécution تاع ال query normal، okay. اذا كاين query تسمى لازم يكون try catch، دائما اذا كاين query راح ديره لازم يكون عندك try catch، okay. هنا livre، حنا livre زعما باش نستدعي ال constructeur، باش نستدعي ال constructeur لازم نكري un objet، okay. هنا درت while rs dot next، اذا كان livre زعما next، اذا كاين next livre زعما اذا كاين livre متواجد نديرو هكذا livre égal new livre. استدعيت ال constructeur تاعي، ال constructeur لازم يكون متوافقين في ال paramètres، okay. تسمى درت هنا rs dot get string ISBN، rs dot get string nom auteur، nom éditeur، nom get byte، هنا nom exemplaires، get int nom new catégorie، okay. هنا درت زدت هذا ال livre list تاعي، okay، livre list dot add livre، على بها درنا هذا ال liste هذا، ومن بعد كي يكون هذا ممتلئ ونرجعو هذا في la méthode تاعنا، okay. واش نرجعو في la méthode تاعنا؟ نرجعو هادي. علاش؟ خاطر la méthode تاعنا من type array list، okay. على بها درنا la variable locale هادي، okay. ومن بعد ال méthode تاعنا راح هادي راح ترجعو في la méthode تاعنا، okay. درت livre liste زعما زدت ال liste هادي عدد livre هادي. هنا كاين اذا كاين مشكل درت JOptionPane show message dialog l'erreur هادي، okay، error message، okay. واش درت هنا؟ درت return livre list، تسمى livre liste هادي، livre liste هادي راح ترجعه في la méthode تاعي normal، okay. تسمى هادي بالنسبه باش نزيدوها لل array list، okay. جبت حوايج هذيك تاع ال SQL select étoile from livre، زدتهم الى واش؟ الى هادي، okay. تسمى باش نزيدهم الى هادي واش لازم نحتاج؟ نحتاج نديكلاري un array list، livre liste هادي normal، okay. باش نزيكوتي هادي نحتاج les deux choses هادو، okay. باش كي ندير livre liste هذا لازم نكري اولا un objet، okay، على الاقل نساليزي un objet، okay، من type livre، okay، باش نروح لل constructeur تاعي، okay. ونرجع ومن بعد هذا واش نرجع في la méthode تاعي، okay، في ال return تاعي، okay. Je pense ساهل، okay. هنا show livre، show livre هذا هي هادي من array list لل JTable، من array list لل JTable. واش درت؟ une variable locale تاني سميتها liste. واش liste هادي واش يكون عندها واش كاين livre liste، كيش غير ما كاين livre liste اللي عندك، okay. درتها variable خاطر variable لسهولة الاستخدام، ما نقدرش نستخدم des méthodes، نستخدم des variables، okay. la default table model، okay، هذا دوكا مشكل، okay. هنا كي نحب نستدعي جدول تاعي في ال frame، جدول في ال frame JTable، un JTable كي نحب نستدعيه في ال frame تاعي ما نستدعيش JTable، نستدعي un modèle من JTable هذاك، كي شغل جيب لي نسخه من table هذاك، النسخه نستعملها، okay، نسخه، okay، un modèle برك. كيفاش نستدعي un modèle هذاك؟ هكذا. تسمى كلما عندك un table في ال JFrame تاعك باش تستدعي راح دير هكذا default table model égal ال variable هادي، تسمى هذا واش هو اسمه table livre، okay، table livre dot. Get model. اذا دير برك هكذا ومن بعد راح تجي لك error، تجي يقول لك لازم casting، حاجة اسمها casting. Voilà، casting علاش؟ خاطر هذا اكبر من هذاك، تسمى لازم. OK، المهم تضغط برك هنا راح يرجع لك ال default table model هذا. OK، راح يكون هذا دائما دير هكذا. اذا عندك table في ال frame تاعك حبيت تستدعي باش نستعمله في الكود، لازم دير هكذا. OK، ومن بعد دوكا واش هو هذا؟ هذا ثاني مشكل. OK، هذا ثاني مشكل، object raw new object 5. المهم في الجدول تاعي هذا في ال Java، في الكود واسمه un object. هذا كامل واسمه un object. Un object علاش 5؟ خاطر كاين خمسة، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. تسمى إذا حبيت نعدل هذا ولا نضيف لهذا ولا نضيف un row ونعدل في row ون supprimer un row، لازم يكون عندي ال object هذا. OK، تسمى object زعما une ligne هكا، row هادي type object هكا، new object 5 عندها خمس حقول، 1، 2، 3، 4، 5. OK، row for i. المهم for i، المهم هادي je pense تعرفوها، for i من 0، i اصغر من liste point size. تسمى قلت لكم بك عندي liste تاع les livres، تسمى هنا كاين livre الاول، livre الثاني، الثالث، الرابع، لغاية اخر livre. OK، لغاية اخر livre. واش راح ندير؟ Row zero، row zero راح يجيب get ISBN. كيفاش تجيب ISBN؟ Liste. OK، liste تسمى طابلو تاعي. OK، لل array تاع array list تاعي dot get i، get i تسمى get هنا مثلا 0. OK، 0. OK، get i تسمى اول livre تاعي مثلا هنا في base de données. Voilà، زعما هو اول هذا. OK، get ISBN، get ISBN هو هذا. تسمى واش راح تجيب لي؟ تجيب لي 12، 12، 12، 12، 12 هذه. OK، ومن بعد راح نروح يكون واحد واحد هو هذا. OK، في ال array list، ماشي هنا، هنا برك كمثال. في ال array list المهم راح تكون نفس هذه، تسمى واحد، تسمى هذا و get ISBN تسمى 123.99 هذا. Voilà، OK، get i. OK، هنا get ISBN. هنا الثاني row واحد راح يجيب row واحد، تسمى row واحد تسمى راح يبلاصيها هنا. Row 0 هو هذا، row واحد هو row 0 هو هذا، row واحد هو هذا، اثنين، ثلاثة، أربعة. OK، تسمى ISBN auteur. Voilà، ومن بعد هذاك يتغير، هذاك يكون هنا ومن بعد هنا ومن بعد هنا ومن بعد هنا. OK، ومن بعد get ISBN تسمى هنا. OK، تسمى row واحد هاد row 0، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، هذا متعلق ب ها قلنا هنا liste dot هنا قلنا هنا row ال object هذا، تسمى الحقول هذه، تسمى row هما هادوما. OK، فالمهم نديرو هكذا. وما واش ندير كي ندير هنا؟ ندير model dot add row، راح نضيفو في الموديل تاعي، في النسخة تاعي، في الموديل هنا، تسمى راح نضيف ال row تاعي كامل هنا. OK، راح ينشأ لي، voilà، راح يكون هذاك. Mais بصح اول حاجة ما ننساوش، bien sûr لازم نستدعي la méthode تاعي، لازم نستدعي la méthode تاعي هنا في ال constructeur، ماشي في la méthode main. لا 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 لا، نستدعي la méthode تاعي هنا في ال constructeur. اذا درت méthode هكا وحبيت تستدعيها، زعما دير واش اللي عليها، لازم تستدعيها في ال constructeur. كيفاش نستدعيها في ال constructeur؟ نستدعيها برك بانشاء الاسم تاعها. OK، ماشي ما تروحش méthode main ومن بعد تكري objet ودير objet point هذاك. لا لا، يعني هذا ما تقدرش دير هكذا. من الافضل المستحب دير هكذا، ديرها في ال constructeur. OK، نروحو برك نديرو run ونشوفو واش كاين، اذا كاين error ولا لا لا. Voilà، كاين امين سفيان ومع احمد صلاح. OK، امين سفيان، احمد صلاح، deux un، normal exemple deux un، catégorie un un exactement. OK، علاش ربع لي هذه كامل؟ هذا ماشي error ولا حاجة. دقيقه، تما نروحو لل design تاعنا هذا، table content، columns، rows. هذه مثلا ندير delete و delete و delete و delete. OK، نعاود نديرو مثلا run. راح ينشأ لي في اول طابلو هذاك. OK، هكذا، voilà، راهو في الاول طابلو هذاك. OK، voilà. اذا حبيت زعما ندير هنا مثلا insérer واحد، مثلا هنا تكون 110، 111، 2، nom catégorie نخليوها واحد، nom auteur نديرو مثلا هي مثلا éditeur سليمة مثلا، exemplaires عندنا أربعة. OK، ندير هنا parcourir. إذا زادت بنجاح، زادت بنجاح. هنا ندير run. OK، زادت بنجاح. هنا كاين دي هي سلمى. OK، أربعة، catégorie واحد. OK، هنا مترتبين على حساب الأسماء، ما على بالي كيفاش يرتبوهم هنا. نقص على حساب الأسماء، واحد واحد، وما كاين صفر على حساب الأسماء. OK، نديرو مثلا ajouter غادي هادي ajouter، هنا ما كاين والو، باك. OK، supprimer. OK، voilà. OK، المهم voilà، هذا اللي عندي بالنسبه لهذا اليوم. نكتفي بهذا القدر، راهي ربع ساعه. المهم، في الفيديو التالي راح نديرو، واش راح نديرو؟ نديرو مثلا، ها شوفوا، اذا ضغطنا هنا ها يتسيليكسيونا. OK، نشوفوا هذه l'événement تاع sélectionner، ندير supprimer راح يتسوبريمي، ندير هكذا supprimer راح يتسوبريمي. Bien sûr، اذا تسوبريمي هنا لازم نسوبريمي ثاني في base de données. Voilà، المهم، voilà اللي عندي لهذا اليوم. المهم، كملخص برك، قلنا بك عندنا طريقتين وما نزيدكش. على بالي انت راك تقول قال طريقتين وما قالش طريقه deuxième، راح يخبي علينا. OK، المهم، الطريقه الاولى هي هكذا، نديرو مثلا SQL table ولا ArrayList، ArrayList to JTable. الطريقه الثانيه لازم télécharger fichier ولا نسيت كيفاش اسمه XML to JAR ولا هكذا، XML to JAR. المهم، لازم télécharger fichier، ولو يعني ولا انت دير انت ArrayList هذا، لا، هذا list هذا خلاص ما راحش يكون ArrayList هذا. هنا راح يكون ال fichier هذاك، ال fichier هذاك اللي راح يكون هنا، اللي راح يدير لك العمل تاع ال ArrayList او fichier تاع ال ArrayList. هذا واش راح نديرو. هذا ما على باليش راح نزيدها، ما شكيتش نزيدها، خاطر لازم télécharger fichier ولازم تروح fichier. المهم، انا حبيت تعرفوا ArrayList، خاطر تحتاجوا هذه les collections في ال programmation تاعكم. OK، لازم تعرفوا على ال ArrayList ولا حاجه واسمها collection. المهم، تقدروا تبحثوا في collection في ال Java، كاين map، كاين linked list، وكاين ال ArrayList، je pense هذا. المهم، كاين hash map تاني، كل hash array، وما على باليش واش كاين بزاف. المهم، قائمه طويله من les collections، حبيت تعرفوا عليهم، خصوصا ArrayList هذا او لازم تعرفوا. ما درناش في l'université وما يديروهاش في l'université، mais المهم لازم تعرف ال ArrayList كيفاش يستخدم وعلاش يستخدم، والفرق بين ال ArrayList وال array العادي اللي عندنا. OK، تسمى هذا واش اللي عندي، واش لهذا اليوم، واش نقول لكم في النهاية، سلام.